مين هيك عم دق الباب مثل الحيوان؟ مين؟ افتحوا لك. وينه أبوك؟ ما هو هون. امتى بيجي؟ ما بعرف. ما في حدا كبير نحكي معه؟ أمك ما هي هون؟ لا ما في، لحالي بالبيت. بس اجى أبوك بتقول له يجي على الفرع 3 عشرات، ماشي؟ ايه ماشي. ايش قال لي هذا الرجال؟ بس يجي البابا ايش قال له؟ ايش قال له يا ولد يا ولد؟ ايش كان بده؟ نسيت. ايه تذكرت، قال لي بس يجي البابا قال له يراجع الفرن 3 عشرات. على اساس ما بدك تتأخري، قلتي لي ساعة وبجي. ايه ما تأخرت، لسه ما صارت الساعة 5. ايه صحيح ما صارت الساعة 5، بس انت رحتي من الساعة 12. وانت امتى جيت؟ انا جيت تقريبا الساعة 4. يلا معلش حبيبي، هالمرة حقك علي. هي جارتنا صباح قد ما حكياتها حلوات، بس الوحدة بركت معها ما بتحس بالوقت ابدا. حكياتها حلوات ولا بتحب تستغيب العالم ونقل الحكي وتوصيل الاخبار؟ لا المخلوقة بحياتها ما حكت على حدا. بتعرف ايش مساوي جارنا ابو حسن مع بيت حماه؟ لا انا ما بعرف، بس انت ايش عرفك ايش مساوي؟ من جارتنا صباح، منين بدي اعرف يعني؟ ايوه قلتي لي ما بتوصل اخبار وبتحكي على العالم، ما؟ هلا عايفينا من لت النسوان وقومي حطي لي اكل، جوعان ماكن. تكرم عينك بس ما عنا ولا رغيف خبز، روح جيب خبز اول. صحيح بابا، وقت ما كنتوا هون اجى واحد وسأل عليك وقال روح لعنده على الفرن. مين هذا اللي اجى سأل علي؟ وعلى اين فرن بدي اروح؟ وانا ايش عرفني؟ على اين فرن، على اين فرن؟ والله ما عم بتذكر. ايه ايه تذكرت، على فرن 3 عشرات. 3 عشرات؟ انت متأكد؟ ايه متأكد، على فرن 3 عشرات. هلا اكلنا هوا عن جد يا ام محمود. ليش حبيبي؟ روح على الفرن وشوف ايش بدهم منك، بركي مدبري لك شغل. لك اين فرن؟ لك على فرع 3 عشرات. ايه واذا على فرع 3 عشرات روح، وين المشكلة؟ لك هذا فرع امن، يعني فرع مخابرات. سودة علي ان شاء الله، وايش بدهم منك؟ لك انا بعرف. ليقوم انت حاكية شي قدام جارتك صباح؟ والله مالي حاكية شي. انا لازم ما امسكن حالي قبل ما اعرف ايش في. مين ما بيجي بيسأل علي مالي موجود، مفهوم؟ اول شغلة لازم ابلش فيها لازم ادبر واسطة. لازم اتأكد انه ما في حدا عم راقبني. مسكتك، وين هربان؟ ايه والله مالي هربان. لك هذا انت ابو احمد، والله رعبتني. ارتعبت ما؟ ايه ارتعبت، ما بتعرفني ما بحب هالمزح الغليظ؟ والله ما قصدي يا ابو محمود، بس شفتك عم تمشي وبتتخبى مثل واحد عامل شي، قلت ارعبك. صحيح اشبك؟ خير ابو محمود؟ انا من ايش بدي اتخبى واخاف؟ مالي خايف من شي. وين رايح لكان؟ رايح على البيت. بس انت رايح بهداك الاتجاه وبيتك من هالطرف. ايه صحيح، انا كنت رايح مشوار بس نسيت شغله بالبيت، راجع اخذها. اروح على البيت بسرعة مشان ما تنسى شي تاني. كأني ما صدقني، بس غريبة شلون عرفني وانا متنكر؟ الله اعلم، شكله عم يكذب ومخبي شغله. يلا ايش بدنا فيه؟ ابو عبدو، ابو عبدو، هون هون ابو عبدو. لك مين هذا اللي عم بصح لي؟ لك ابو عبدو اشبك؟ هون جنب الشجرة. لك والله كأني في حدا عم بصح لي، وهالصوت مو غريب علي. لك هون ابو عبدو، هون فضحتني، في حدا ما عرف انه انا عم بصح لك؟ لك هذا انت ابو محمود؟ ليش متخبي وعم بتصيح؟ لك هلا تعال اقول لك، الحقني. لك خير ابو محمود، ليش جبتنا لهون وليش وجهك اصفر؟ هلا بقول لك ابو عبدو، بس طلعني، في حدا شافنا او حدا عم يلحقنا؟ لا ما في حدا عم يلحقنا، لك والله رعبتني. إيه ايش مساوي ليش؟ انا انتهيت يا ابو عبدو، الامن عم دور علي وبدهم ياني عايش او ميت. ايوه وجاي تبليني معك كمان مو؟ ابو عبدو مو انت اخوي؟ يستر على عرضك، خلصني من هالورطة. اذا مادد ايدك على الحرام لا بعرفك ولا بتعرفني. لا يا ابو عبدو، صار لك بتعرفني 25 سنة، شفتني شي مرة مديت ايدي على الحرام؟ معناتها ما في غير عم يسألوا عليك من ورا لسانك الطويل. بجوز، ما بعرف، لك ريتهم قص لساني قبل ما احكي هداك الحكي. ليش ايش حكيت؟ كني هالمرة غمقت كتير. ايه والله غمقت. من شي 3 4 ايام كنت بارك عم بتفرج على المباراة وانقطعت الكهرباء. ما بعرف شلون طلعت من تمي، سبيت موظف الكهرباء وقلت ما بقى ينعاش بهالبلد. الله يصلحك على هالعملة، بس هذا الحكي اللي حكيته ولا حكي شي تاني؟ الله وكيلك يا ابو عبدو، بس هذا الحكي اللي حكيته. وقدام مين حكيت هالحكي؟ مين وقتها كان معك بالبيت؟ لك ابو عبدو الشي المستغربه انه كنت لحالي، ما كان في حدا بالبيت. حلو كتير، يعني ما في شهود عليك. هيك الأمور بتضل أسهل، بس بالتحقيق بتنكر كل الحكي. ابو عبدو ليش هونيك في عندهم انكار؟ من اول كف ببق الخمير والفطير. لك ايش مفكرني غشيم ابو محمود انا؟ قبل ما تسلم حالك بحكي مع ابن خالتي مشان يحكي مع الضابط. يا عيني عليك، انا مشان هيك كان بدي اياك. صحيح ابو عبدو، ايش رتبته ابن خالتك؟ ابن خالتي حاجب، كلمته ما بتصير تنتين بالفرع. حاجب؟ ايوه. ابو عبدو هذا الزلمة يلي حكيت لي عنه؟ ايه هذا هو ابن خالتي، هذا بمعزة اخوي، بدنا نساعده. تكرم عينك يا ابو عبدو. اليوم بالليل بروح على الفرع وبشوف ايش مشكلته، وان شاء الله محلولة، لا تاكل هم. يعني اسلم حالي ولا اضل هربان؟ لا دير بالك تسلم حالك، انا بحكي تليفون مع ابو عبدو وبقول له ايش تساوي. ايه ابن خالتي ايش صار معك؟ هاي الزلمة بارك قدامي. بتقول له انه شغلته بتنحل بس بتكلفه 20,000. ايه احكي اذا انا عم يسمع حكيك. 20,000 مو كتير؟ جنب غيرك مو كتير، انا حكيت لها لمرت المعلم عليك وقلت لها هذا قرايبنا، راعتك كتير، حمود ربك. ومرت المعلم ايش لها علاقة؟ شلون ايش لها علاقة؟ الشغل كله بايدها. شو بعدين؟ بدك نشتغل لك ولا لا؟ اشتغل لي، امري لله، بتدينن منين من كان، بدي اخلص وارتاح، الليل ما عم بقدر بنامه. بكرة الصبح الساعة 10 بشوفك قدام الفرع، بتعطيني المصاري وبدخلك لجوا، لا تاكل هم، 5 دقايق بتطلع. اجي انا معه؟ لا خليه يجي لحاله، بس دخل لجوا لا يجيب سيرة المصاري قدام حدا. ها؟ ايه ماشي فهمت عليك، بس اليوم انام عند ابو عبده ولا ارجع على البيت؟ اذا بدك ارجع على البيت ما في مشكلة. يلا انا بدي اسكر عندي شغل، بكرة على موعدنا الساعة 10 قدام الفرع. وهي مشي الحال وانحل موضوعك. إيه مو ببلاش، على كلمتين حكيناهم بدنا ندفع 20,000. يلعن هالعيشة. نعمة كمان كنا بدنا نحكي ونغلط. لك ما بدك تعدهم بركي ناقصات. لا يا زلمة مو عيب، بدنا نعد من وراك. الحقني لقلك سيدي هذا خيرو بيج اب محمود. ماشي انت اطلع وسكر الباب وراك. يا سيدي الله وكيلك غلطة، ينقص لساني قبل ما احكي هالحكي. شوف كم ادبارة وكم تقرير مرفوع فيك. ايه كل هدول من شان كلمتين سبيت فيهم موظف الكهرباء؟ لا تاكل هم، رح نشقهم كلهم ونعتبرهم من موجودات، بس على شرط. سيدي شرطوا مثل ما بدكن، انتو فصلوا وانا بلبس. شغلتك بسيطة كتير، بدنا منك تنقلنا اخبار اهل حارتك وقرايبينك ورفقاتك. وقت بتبرك بالقهوة بدي ادانيك 10 على 10. يعني بدك ياني اكون فسفوس ومخبر للدولة على رفقاتي، مو خسا؟ يعني مالك موافق وما بدك تشتغل معنا؟ لا لا، شلون ما بدي؟ بدي أكيد. إيه ألف أم تبكي ولا أمي تبكي. تمام، هلأ بدي أطالعك وتباشر عملك، بس هذا الموضوع ما بصير حدا يعرف فيه، وخصوصا مرتك وأهل بيتك. إيه ما أحلاني أخبر مرتي، ومرتي بتروح بتخبر جارتها صباح. إيه بنشمس. صحيح ما بدكم تسلموني مسدس أحطه على خصري قدام العالم؟ مو من شان شي، بس كل المخبرين حاطين مسدسات على خصرهم. لك أنت مخبر سري، ما حدا لازم يعرف إنه عم تتعامل معنا. إيه والله صحيح. أنا بفرجيكم يا أهل حارتي، كنتوا تتمسخروا علي ما؟ وخصوصا أبو عبدو، أول واحد بدي أبلش فيه.